السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتي. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. نحمد ربي على كل حال. ونبداو سلسلة حلويات العيد، وبديتها لكم بهذا ال sablé prestige اللي يجي مشكلط وبنين ورائع ذوقا وشكلا، ودرته لكم بلا moule تاع السيليكون، يعني حيكون اقتصادي شوية، يجيكم بزاف بزاف بنين. غير تبعوا الوصفة وما تنسونيش في j'aime، abonner، commentaire من كيما نتوما، وصلي وسلموا على محمد عليه الصلاة والسلام. وهيا اول حاجة العجين الصابلي، عندي 250 غرام تاع الزبدة تكون طرية، رشه ملح مع la vanille، زوج حبات بيض وصفار بيضة، وعندي زوج مغارف كبار تاع السكر ناعم، زوج مغارف كبار تاع الكاكاو، وربع مغارف كبار تاع النشاء. يعني حطوا كلش هادو مع بعضهم وجيبوا ال batteur وبداو ضربوا كيف كيف حتى يتجانس لكم الخليط مليح مليح، يولي بالقوام هذا. درك نضيفوا الفرينة ونضيفوا لهم نص مغرف صغيرة تاع خميره الحلوى. الفرينة روحوا معاها بالعقل حتى تخرج معاكم العجينة طرية بالقوام هذا، يعني تكون طرية ماشي يابسة. درك حطوا العجينة تاعكم بين زوج ساشيات وبداو تفتحوا بها فيها عفوا. درك السمك نتوما واش حبيتوا، انا درت سمك رقيق هكا ما يجينيش الحبة كبيرة بالبزاف. شوفوا الشكل كيفاه، انا درت الشكل تاع القلب يعني على حساب ال moule اللي حنديروه من بعد. ودوك نعد لكم ال moule وكلش. دوك حطيتهم في بلاطو اللي رشيته برك بشوية تاع فرينه، دخلوهم على درجه حرارة 180 يطيبوا غير من تحت، يديو تحميره خفيفة وراهم واجدين معانا. دركا نرجعوا لكريمه الزبدة اللي درتها لكم برك ليه ليه. عندي 150 غرام تاع زبدة تكون طرية مع نص كاس تاع سكر ناعم، زوج مغارف كبار تاع الزيت، وزوج مغارف كبار تاع الماء، وزدت لهم انا عطر الكراميل يكون اختياري. وطلعوهم بال batteur واحد 5 دقائق، يعني طلعوا مليح حتى يتضاعف الحجم ويولي لكم بيض كيما راكم تشوفوا، وراهي واجدة معانا. دوك نحطوها في la poche تاعنا ونجيبوا الحبيبات تاعنا ونبداو نعمروا فيهم. حطوا في الجوانب زبدة، كريمة الزبدة عفوا، وفي النص انا درت شوية تاع chocolat à tartiner. كيما كنتو تشوفوا طريقه بزاف سهلة ونظن كامل تعرفوا ديروها. ونقفلوا بحبه واحدة اخرى وراهم واجدين معنا، تكاو عليها شوية ونحيو الزائد هذاك اللي في الاطراف. كملوا الحبيبات تاعنا كامل ونرجعوا نخدموا هنا الطبقة المقرمشه اللي تجي من الفوقه، وين درت فيها كيله تاع الفايتين تلقاوها عند اللي يبيع لوازم الحلويات، يتباع لتم بالميزان، كيله تاع الجوز المرحي في الخشين، ونلموهم كيف كيف ب chocolat à tartiner. دركا الشوكولا تبقاو تضيفوه فيها بشوية حتى تلم معكم الخليط، ما ديروهش جاري بزاف وما ديروهش يعني يابس بالبزاف. هاد الطبقة تجيكم بزاف بنينه وتمد لكم واحد القرمشه. دوك نجيبوا ال moule هذا تاع الكريستال على شكل قلب، راح تلقاوه يتباع، وهكا راح يكون يعني اقتصادي اكثر من ديروا ال moule تاع السيليكون. ال moule تاع السيليكون يدير بواحد 70,000، وهذا راهو يدير غير واحد 7000 8000. جبت انا غير واحد راهو يهز 8 حبيبات، خدمت به ربع خطرات، يعني قد الحبيبات تاعي تاع ال sablé، parce que ال sablé حيخرج لكم 32 حبه ولا 34 حبه. الدوكا جبت شوكولا تاع ال glaçage ودرت الطبقة الاولى بال pinceau كيما شفتوني. شوكولا ال glaçage ضروري هنا ما تضيفوا لها والو والو، يعني كيما راهي ذوبوها على حمام مائي. درت الطبقة الاولى دخلتها ال congélateur غير دقيقة، ودركا زدت درت لها الطبقة الثانية. الطبقة الثانية ديروا غير البلايص اللي يبانوا لكم ما فيهمش الشيكولا، زدت دخلتها غير دقيقة وخرجتها. ودركا نعمروها بالطبقه هذيك المقرمشه، يعني درت زوج طبقات برك تاع الشوكولا، ودركا عمرتها بالطبقه المقرمشه وزدت غطيتها من الفوق بطبقه خفيفة تاع الشوكولا، ونزيدو نردوها يعني دقيقة لل congélateur حتى يبردوا، يعني مش حدي لكم بزاف وقت، دقيقة برك وهما يكونوا بردوا. دوكا طريقه باه تنحيوهم بزاف سهلة، juste قلبوا برك ال moule تاعكم حيهبطوا وحدهم، يعني طريقه بزاف سهلة. دوكا نحيو هذاك الزائد برك هكا ليه ليه كش ما يكون زائد، وحطوهم في جهة. نرجعوا دركا للصابلي تاعنا اللي خليناه من قبيل. علاه حبيت ما نكلاصيش الساع الصابلي تاعنا؟ parce que الشوكولا كي نذوبوها قلت لكم ما نضيفوا لها والو، نديروا بها الساع في ال moule تاعنا هذاك، نخرجوا الحبيبات complet تاعنا قد الصابلي، يعني درت بال moule هذاك 32 حبه. كي نخلص الشوكولا اللي تبقى لي نولي نضيف لها زوج مغارف كبار تاع الزيت باه نكلاصي، باه تعطيني هذيك اللمعة وزيد تخفاف لي شوية الشيكولا تاعنا. يسمى ضروري في الاول ديروا السع في ال moule ومن بعد تكلاصيو. كيما شفتوني هنا كلاصيت الحبات تاعي عادي، واللي تكلاصيوها مع تحطوها خليوها شوية وتازيوها في جهة اخرى باه ما تحكملكمش تبقى من تحت. ودركا وهما هكا بعد، يعني قبل ما تنشف لكم هذيك الشيكولا، حطوا الحبيبات اللي درناهم قبيلة في les moules، حطوهم direct باه هكا يلصقوا. دركا للتزيين ديروا واش حبيتوا. انا في الاطراف درت لهم شوية تاع ال feuille d'or لصقتها فوق عفوا هذاك سكر diamant، يعني في الاطراف درت بال pinceau سكر diamant ولصقت هذيك ال feuille d'or. اذا ما عندكمش سكر diamant ديروا غير بالعسيله، ديروها في الجوانب هكا شوية وحطوا هذيك ال feuille d'or، راه واجد معنا ويجيكم بزاف بزاف بنين. زينة تاعي اذا وصلتوا هنايا ما تنسونيش في j'aime، abonner و commentaire مليح كيما نتوما، رايكم يهمني، وقولوا لي دركا حبينا ولا ما حبينا.